عليكم. العسلامة نوال de la chaîne Tamtos Cuisine, une mère dans une cuisine. Donc la chaîne هذه نوما غهضر استعراب جوست بور باش نلحق بزاف الغاشي اي فهمن بزاف الغاشي. دونك سيني بغد على تحبول تاين تملالين بغد هضر استقبيليز دونك كي تقبيليز دونك كتهضر استقبيليت على حبول تملالين تحبول تملالين الحاجه نخدم نكنيس القبايل نفرح مراثار والنفسه دونك باش انفيتي نمشي سقارن نبارطاجي الفرحه اللي كان نتاع ديال تملالين باش تشن نفسني وتشن اكل الحبابني وحيدايتو خامني. دونك ديريكتومون يكون دوري امشي خدماني كي تحبول تملالين لنت بزاف الانواع لي موديل. دونك انا يكون داوي لا بلو سامبل دونك ديريكتومون يكون دوري امشي تخدماني كينيا. دونك سعيد سعيغ ثغنجاوث اكا دقيقه بالقدمه. دونك كي يكون دنيا تسعيد تغنجاوث نزيف هكا نصوبا زيت نصوبا تسعيد سنث تغنجاوين نصوبا الفرينه سعيد سنث تغنجاوين نصوبا لا مايزينا نشا سعيد 4 ملالين توت فاصون الفرينه وحيلا مايزينا سي بارابور غث ملالين اكني كل تعقيث ملالين استغنجاوث الفرينه تسعيد از تغنجاوث القهوه اسطوره مليح غاسينا سازقن نتمتونت سعيد القرصه الملاح سعيد القاروس دونك تشوز نوي يتحبولتين تملالين ثورة ذا جديد نرنياس نكني لا جينيراسيون تورا ثرنياس القاروس باش استريعط ريحني نتملالين دونك ديريكتومون ويد زو حكا المقدمه ورا غاون ديريكتومون كي غاد كماسي غاد بطوغتي ملالينيو نتايا دونك كماسي دونك نكمتي راه خدمه وحواجه سين لي جون دوف مشي قارن اش بحال نتملالت دونك كدمغ البلانيتون اش بحال نتملالت دونك حواجه نكيسين دونك هذيك صاويه اطبخ هكا هذا على وايتنين زينيه دونك حواجه هذايا يوان اش بحال نتملالت اوراغني اتسرسا بينيه ادرنوغ فايطنين دونك كيف حواجه يوان واش بحال نتملالت ذايا دوري كون دنيا دا شو بالسكري نتحبول تايا نتملالين شو دنوي اني كنيس لا جينيراسيون تورا دا جديد دونك على غدي السين دايا على تزري مع السين دونك فوالا دايا على سين شبحال نتملالين دايا على سين ذي وراغون دونك الكمله دايا على ثمللت الكل اش بحال دورا دايا على ثمللت الكل فوالا دونك داش سنرنو دايا اسعلا ازوح الملح هذا قشيشين زار هاتو لهوين تاع عزيزين اسعلا ازوح الملح دايا ازرنو اسعلا ازوح الملح داينا دونك داش الحاجه ثمن زويت على خدمه ويا افعلا ضيا الزبير اوتكوتي تاع زوح ليستاع ادوي ويا غرضيه ودك ما سيغ السليا ويا كيس نشكشمو ابحريا فوالا دونك فوالا اكشيشين اثيا وسولي غد سيني نشبحان تبلال سلباتور الكتريك ولا تبغي تصلي سلباتور ني نفوس سالي سلباتور نفوس دونك نورمال كي نروح غادي راه ويك فريجيدير باش هذه قيمه كاينه بحالين يدخل يطف نكمل وايتني دونك فوالا تورا في قشيشين نكمل نمشي سقارن لا دوزيام ليطاب دونك نكمل هذا شويه القاروس ازدخل تورا تزمت بلي كيف كيسلكو ايمانيس ونديري با تملالين انا ريح ريحني نتملالين دونك هكا كان لي قلت كان دونك ودرنو ادمغ الفرينينو افيا نتايا سنات نجاوين الفرينه دونك كترماركين بلي ميلونجي كلش اكيد سهل خير ودسا هذا نوع ديكني نشا كيف على سنات نورمال تشومت مليح وفراهم مليح دونك قيمه تمتونت تايا دونك تمتونت كثير مره بزاف نتمتونت توجور يدير الحاجه شيمي كيوعى افا يعني عاوتي هكايا بغاتي ناس تغنجاوت الا تاي
دونك افايا تراد ندم ازوح الزيت اسنان هكايا ويترى ثا نجاوش سي يعني كنت بغيت مي جو بريف افايا ويترى ثا نجاوت ما غاسيناس ثا نجاوت القهوه. دونك كي اتسيا اتحركها هكا كان نزوح كان دونك افايا ابان حريك خفاز حكام عدد مغثوره دي بلون دو فنيا هنايا وهن سميره غرديس لا سباتول فوالا هكا انا كنس العقل وتزرم ندلت لو سكري تحبوا نتايا نتملالي. دونك افايا نكس الباتوري سي باش غتجي هنا فوالا افايا او ميم طون شعل غاسي طوا الناس نعلز واحد الزيت فو با كنا ترزم سي ملاليناي لابد ما الا ترزم تصد تعلم العجلان هذه دغلين ومن بعد دويه خير سيفكن الخفا يثملالتايا اكن يكون دنيا زيد من نقسم تا كوزين كنت بغيت كلشي فوسي ميقلا. دونك ثايا حاجه يسهل كان دونك ترد ما طواس على زيت دونك فوالا دم اكا طوا العاليه اسنع للداخل سحموت هكا شويه اسنع على كذايا واحد من ثلاثه نضغنجاوين نزيف هتنج اتحمو غندور كيا زيتني لداخل باش وتنططرا الطوايا فوالا حاجه يسهلن غادي حمو شويه باش نعلم ميلا الزيت يحمى كات خمسة تقشيشين علمتها كلاكوت هازو حكانا كايا فوالا ثاني كماسي احمى فو با يحمو بزاف سينو اي ترغض مالا تسميره. دونك كاينه درنو السنقصه ثيمس السنقصه هكا وددما ود سميره فوالا ويا هنا نكيا باغي يتروح العقل العقل باش يتطرق دارا وتود العاليت هنا هتايا اسنسلويا اسعى لغلغ تاع سفل. دونك فوالا تقشيشين على كلا تاع سفل وتروح العقل مرة تروح العقل مرة يكسر على سلطه شويه تمقرنت فلاس باش تنططره. دونك تاع هكايا مرة تودي وكسر اتنقل كنتي توالع. دونك فوالا مرة زرت تقشيشين بليك تروح استغد ودم يكسر كساس لاطاني دما كثا نجبت نص با سدك لسدكا للطروفيس هزو حكانكا باش تس تحف كل كليكوتي روح كان بالعقل هكايا باش اتس تدوكل يكل. دونك هكا سي غادي قشيشين نسمح متي كنت دني غير بلي كنسحمو سنه هكا نطغنجاوين نص با نزيت باش نتنسمير سفل هكا نتنسمير سفل نتحبو تنيا قبل ما تنقلب. دونك مالا تخلط بليك سنه اثنين طغنجاوين الزيت ركمنت هانتي الدما هانتسميرها هكا سفل باش مالا تقلبها ويتوزع على هنا هتنعاون باش هنا ثورا كيفاش راه خدمه قد ما تطبسيتي طن بلا وسيه غتقلب هكا بسم الله
قطره ازوح الزيت كان ازوح كان ماشي بزاف سينو تستشور الزيت وتسرى غرضيه. دونك نبدا طبسيت البلا هاك متعاون مليح. دونك نكي اتسرى غرضيه اتو من بعد كنتي دوريها كيتموك باش يكون تدوريها تقشيشين الحاجه مرة تقلب الطط ادمن موسى كذا رقاق بيكي تكيه نقري تكيه واحد 4 5 يبردا باش اتو ازدخل. دونك مرة تخلط ثوا يوكسار ندم داك الموس هكا قلبي لونفير ماشي كاي سينو تخبش الطاوينم قلبي ذكا ربطوت اكايا انصاف باش تنسو ازدخل خاطر تحبو تنتملالين بالفرينه. دونك داش غادي تجيون تيتشكل. دونك ربطوت اكا نصاف ما طفيت الموس يعدا وتوزعرا سافدير ثوا ومن بعد ساليتي اكا سلعقل كان على اكا تنسو يعني انا زرم كي توساد تورين كتسوى الجهه هي نصاف ومن بعد تبطو على 4 تسوى بزداخل. دونك فوالا بتيخت على 4 بتيخت نصاف سوغت ومن بعد بتيخت على 4 سبديت كاينيا ام تحمر كليكوتي ومتي دوري خطوره مشيت موي على فا. دونك فوالا مراتو تحبولتي نتملالين دميتي اكايا عليت سفل الكارطيه تكوزينت باش تسو الزيت ني بورطون صناعي لا بزاف الزيت اتسو تري بيان زيت ني سي با بيان تشم الزيت. دونك كي تورا اتجغديه اتسو شويه ومن بعد كنت تدوري بدا شو سنتاع ديال سفل نكنيس القبايل. دونك علاس الكاغوط يوكسار الكاغوط يبساو انسيي انكسكل الزيت هكايا. دونك فوالا هاتيا تحبوا نتملالين تحمى تواتشاي تحمى توري شو سنرنو نكنيسو فيه قدمت شويه انتممت فوالا تسمرطت هكا سفل هكا تحمى باش تكشم تممتني غير داخل فوالا. دونك ان كنت تشري غير بزاف كتممت باسكو العباد تحبان تشم استممت بزاف لا نويتنين شويه يشطاس انشتيه. دونك تورا تدمغ شويه تنعرض الزيتون باش ما تبطو تتاكا على 4 باش غادي يروح يون غادي يدم ديريكتومون 4 ينس يبان 4 ينس داك لاس فوالا. زر امشي توساد الخفه دونك هيا نضم داك بسم الله هكايا وزر امشي توسا ازدخل. دونك اون ديريكت تطق لا جينواز ماشي تيملالين ميم طون ريحانيه نلقى الراس طريعه سكلي ريحانيه نتملالين. دونك ان شاء الله تفهمت لا فيديو ان شاء الله تعجباونت سمحني وياكني فهمنا راه مي وياكني ثاني يقدر نطق بيليث ننيدي واش تخدم ترى وما يمكن داغن ساعات في مغارين وفهم نترا. دونك ان شاء الله كلا شانينو تسيي غادي نحقق بزاف العباد سوا قبايليت سوا فرنسيس سوا عرب توت فاصون يعني يقدر ربي غتهضروا ماشي غتزوخوا ماشي غنصحفتي ثلاوين ونسين انا بس اليوتيوب الله يبارك تورا كلش الحفاظات الحقيقي خامن وينو نسين انا ديك لدنيسين خاطر السينا غيد نعدا غيك. دونك فهم نتا راه غادي قشيشين تبغيت الحاجات سبيسيال كتبتي ديك لي كومونتير داخل باغي غيكون دينا تحبوا تنتملالين كنيس القبايل الا بزاف لي موديل اكون درنوه بزاف غولو مازالتينا تحبوا تنيتا ما قرانت واش نتهني. دونك يهمنا او طويل غير بزاف في اللون ان شاء الله يوفقي ربي لا فيديو هي تايت من زوج ثلاثه على استقباليت ارى السيطان ان شاء الله ما يقدر ربي. هالي على خير.